فالمذكور في الحديث أي باعتبار ما يبدو ويظهر للناس، والمآل عليهما باعتبار ما بينهما وبين ربهما سبحانه وتعالى. فالأول له مع الله خسيسة، والثاني له مع الله خصيصة، فذاك ذو الخسيسة الرديئة تغلب عليه فتهتك ستره فيغلب عليه عمل أهل النار، والثاني ذو الخصيصة تغلب عليه تلك الخصيصة التي بينه وبين ربه، فتظهر عليه أعمال أهل الجنة فيعمل بها فيدخله الله سبحانه وتعالى الجنة. وهذا الحديث مما يؤرق القلوب، لأن الخواتيم ميراث السوابق، وهي من أجل قواعد السلف في إصلاح الأحوال، أن العبد يخاف على نفسه من سابقة له. قد ذكر ابن القيم رحمه الله أن العبد يرجع عن ربه وينكث توبته لبقاء بذرة من الجاهلية في قلبه لم يتخلص منها فنبتت فيه فأعادته إليها. لذلك شغل الإنسان بتطهير قلبه ينبغي أن يكون عظيم. لا تشتغل بقلع النباتات الصغيرة التي حول نخلتك التي تسقيها وتنسى أن تقتلع الشرور الصغيرة التي تحيط بقلبك. اعتني بقلبك أكثر من اعتنائك بالدنيا. اشتغل بالإقبال على قلبك في تطهيره وأخرج منه ما يفسده، وتخوف على هذا خوفا عظيما. من وعى هذا الحديث يخاف أن يكون شيء من عمله وقع منه فيؤاخذه الله سبحانه وتعالى به. ولذلك قال سعيد بن جبير رحمه الله: إن العبد ليعمل الحسنة يدخل بها النار، وإن العبد ليعمل السيئة يدخل بها الجنة. وتفسيره أن الأول عمل الحسنة لله فلم يزل يمنها على الله ويستعلي بها على خلق الله فكانت سببا في دخوله النار، والثاني عمل السيئة فلا تزال تلك السيئة بين عينيه يخاف أن يؤاخذه الله عز وجل بها فأمن الله عز وجل خوفه، فكانت تلك السيئة سبب دخوله الجنة. فينبغي أن لا ينظر العبد إلى مجرد ما يظهر منه، انظر إلى باطنك، أصلح باطنك، صحح ما بينك وبين الله سبحانه وتعالى، وهذا هو الذي ينفعك. أما الظاهر الذي يراه الناس هذا لا خير فيه، ترى لا خير فيه إلا ما رحم الله. يعني المقصود نحن أن الإنسان يتخوف من هذا، لأن الذي يظهر من عملك للناس ربما كان باب شر عليك، ربما أخذت به، أصابك الغرور، البطر، الفخر، عد الأعمال، محبة الشهرة، محبة السمعة، محبة الذكر، فيأخذك هذا عن ربك سبحانه وتعالى. والذي يقرأ منكم كتاب جامع العلوم والحكم لابن رجب يعجب من تلك العلوم التي فتح الله عز وجل له بها، لكن لو قرأت سيرة ابن رجب علمت لماذا هذه العلوم عنده، لأنه ما كان ينظر في أعماله للناس، كان يخاف أن يكون عمله للناس ليس لرب الناس. قال تلميذه ابن اللحام: شهدته يوما وقد شهد اجتماع فقهاء المذاهب في مجلس المناظرة فذكروا مسألة وتكلموا فيها، وكنت سمعت منه كلاما حسنا فيها ما قاربه القوم ولا حاموا حوله. يقول سمعت من الشيخ كلام طيب في تحليل المسألة، يقول فبقيت أطيل النظر إليه رجاء أن يتكلم، وده يشوف شيخه يظهر ما عنده من التحقيق. يقول فطال سكوته، فلما خرجنا ظننت أنه نسي، يقول ظننت أنه نسي المسألة، فقلت له: ألم تكن رحمك الله ذكرت فيها كذا وكذا؟ فقال: بلى. قال: فقلت: فلم لم تذكره في مجلس المناظرة؟ قال: لأن ذلك كان لله وهذا خشيت أن يكون لغير الله. ذاك الذي ذكره في مجلسه لتلاميذه لله،
يعلمهم. وذاك الذي أمام العلماء خاف أن يكون لغير الله فأمسك عنه. هذه القلوب الحية، ما هي بالقلوب التي تقف مع الناس تحسن ألفاظها للناس وتحسن ملاقاتها للناس، تريد الناس ما تريد رب الناس سبحانه وتعالى. ولذلك تجد عندها من الغوائل الباطنة من الحسد والغل والحقد والاستعلاء في الأرض ومحبة الظهور وانتشار الذكر ما يكون سببا لانتكاسها وارتكاسها، حتى ربما خذلت بالخروج من الإسلام. يخرج الإنسان من الإسلام بسبب وجود هذه الأمور في قلبه. فطالب العلم خاصة وكل عبد لله عامة من الرجال والنساء يجب له أن يعتني بطهارة قلبه مرة بعد مرة، وأن يراقب هذا ويجدده ويكثر من مجاهدة نفسه ويعظ نفسه بينه وبين رب سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى ينظر إلى قلبك. الآن نحن لا نرى قلوب بعض، لكن الله سبحانه وتعالى يرى. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم ولا إلى أموالكم، وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم، كما قال صلى الله عليه وسلم. أنت الآن قلبك وش فيه؟ الآن نحن يأتي أحدنا للمجلس يلبس بشت ويتطيب ويلبس ثوب زين حتى الناس ما يشمون منه إلا الطيب، فماذا يوجد في قلبك بينك وبين الله عز وجل؟ الآن أحدنا يستحي أن ينظر له بعض قرابته على ردى كما يقال، إذا امرأة مرت نفسه تتشوف يناظر إليها، لكن يخاف أن في أحد من ربعه يشوفه. فأعظم أن تخاف أن يكون في قلبك ردى والله سبحانه وتعالى ينظر إليك، فيه غل، فيه حقد، فيه حسد، فيه ضغينة، فيه استعلاء، فيه حب شهرة، فيه محبة ذكر ومنزلة ومرتبة عند الناس ودنيا ومال. إياك وإياك من وهذا. الإنسان ينبغي يا أخوان أن يجاهد نفسه مرة ومرة ومرة ويعيد هذا دائما، ولا تجد أحد هيأ الله له أسباب العلم والعمل إلا بدوام المجاهدة في إصلاح قلبه دائما. ومما أختم به لأن وقت الإقامة جاء شيء يدل على هذا. سئل شيخنا بن باز رحمه الله تعالى من رجلين أعرفهما بما جعل الله عز وجل لك هذا القبول عند الناس؟ قالوا ليش أنت بن باز عند الناس هالقبول هذا؟ فقال، وهذا من مجالس خاصة يعني، فقال ولا هو ما يتكلم بهذا بين الناس رحمه الله، قال أظن أن الله أعطاني هذا بشيء، وهو أني لا أحمل في قلبي حقدا على أحد من المسلمين. يقول ما أحمل في قلبي حقد على أحد من المسلمين أبد، وإذا سمعت بسوء عن أحد سعيت في نصحه. ما يفرح بوجود النقص عند غيره، لا، إذا سمع عند أحد خطأ سعى في نصحه. فهذه الخصيصة هو يرى أنها هي التي أوتي بها هذه الرتبة عند الناس. فأنت طهر قلبك حتى تنال الرتبة عند الله عز وجل، الرتبة العظيمة. ولا تظنون أن من يفتح الله عز وجل عليه بالعلم يكون عند الله عز وجل أقرب، قد يكون علمه وبال عليه، لكن الذي يكون قلبه أطهر هو الذي يكون عند الله سبحانه وتعالى بالمقام العالي، ويرفعه الله عز وجل بطهارة قلبه، لأن قلبه طاهر صالح. والجنة إنما جعلت لأصحاب القلوب الطاهرة، والنار إنما جعلت لإذابة قسوة أصحاب القلوب القاسية. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يطهر قلوبنا من كل درن، وأن يشفيها من كل مرض، وأن يعيننا على أنفسنا ويلهمنا رشدنا ويقينا شر أنفسنا، والحمد لله رب العالمين.